اللي هو التوضيح هو ان انا وخوله راه كنتلاقاو les amis، راه الناس كيشوفونا. راه البارح مشينا للرباط وخرجنا وكلينا مع بعضياتنا ودرنا. حنا راه ماشي حتى الى تفارقنا راه غادي نتقاطعوا. راه حنا ولاد الناس. انا بعدا كنهضر على راسي، انا راه ولد الناس، راه لا يمكن انني ندابز مع هذيك السيدة وغنتقاطع معاها الى يوم الدين. راه دوزنا الحلو والمر وعشرة وطموح ومستقبل، ودرنا بزاف ديال الحوايج وهضرنا على بزاف ديال الحوايج وكنا كنديروا بزاف ديال الحوايج. راه ما يمكنش غادي يجيو وغادي يمشيو في دقيقه. حكا راه حنايا شي حوايج كنا موجدينهم، كنا مخططين لهم، كنا نشريو دار، كنا غادي نقادو بزاف د اللعيبات، كنا فهمتي عندنا بزاف د الحوايج كنا موجدينهم مع بعضياتنا. راه يمكن صافي حتى حكا دابزنا ولا صافي ما غاديش نبقى بعضياتنا، لا صافي راه صافي راه غادي يسالي كلشي. لا، راه ما غاديش يسالي. راه غادي تقدر تسالي العلاقة الزوجيه، ولكن العلاقة اللي صداقه، اخوه، محبه، كلشي راه عمرها ما غادي تسالي. كنظن ما بين الازواج اللي هما اصلا متفاهمين في الاول، يعني راه غادي نتلاقاو obligé وغادي نقاد الامورات، وعندنا حوايج دايرينهم، عندنا بزاف د الحوايج، عندنا كانوا عندنا فلوس مع بعضياتنا، كانوا بزاف ديال الحوايج، امورات obligé خصنا نتلاقاو عليهم. ولكن حنا كنتلاقاو باش نصلحوا الامور من غير ان شاء الله يا ربي يصلح الامور. الا مكتبنا لبعضياتنا راه مكتبنا لبعضياتنا. حتى واحد ما عارف شنو ما بين الزوجين. البيوت اسرار، كنعرفوهم حنا وكيعرفوهم الناس اللي قراب منا، كيعرفوهم حتى شي واحد زايد ما يتقطع. وهذاك الشيء راه والو، واخا تعياو باش تبينوا. راه حنا الحمد لله قسما بالله لما غاديين في الطريق الصحيح، وبقينا ولا ما بقيناش راه نكملوا في الطريق الصحيح ديالنا اللي حنا اختاريناه واللي حنا عارفينه واللي حنا طامحين ليه ان شاء الله يا رب. يعني واخا تعياو ما ديروا ديك التلفيق، التهم وداك الشيء، حيت هما حشومه وعيب وعار، ولكن انت حطيت راسك في الموقف عادي، خصك تتحمل. انا غير بعض الناس اللي كيبغيونا وداك الشيء، انا كنتلاقاو مع ناس البارح كنقول لهم كيشوفونا مع بعضياتنا، كنقول لهم ولكن حنا راه مدابزين، واخا تشوفونا مع بعضياتنا راه حنا مدابزين وعندنا مشاكل وعندنا vraiment واصلين لواحد الحاجة اللي هي مشكل كبير، ولكن راه ما غاديش ندوزو بعضياتنا، غادي نعاونوا بعضياتنا، نقضيو بزاف الاغراض، حيت حنا كان عندنا بزاف المسؤوليه، حنا عندنا سفر، عندنا اوتيلات مازال خصنا نمشيو لهم، عندنا بزاف الحوايج. هذاك الشيء كله ماشي annulé ولا باش يتقاد خاصو ليه الوقت، خاصنا نتلاقاو باش نقادوه. وكونوا على يقين نهار غادي نعلنوا باننا تصالحنا ولا اننا تفارقنا نهائيا، راه حنا غادي نعلنوها حنا من انستغرام ديالنا. ما تديوش على الناس شنو كيقولوا، حنا اللي غادي نقولوا لكم واش حنا مع بعضياتنا ولا حنا تفرقنا. Pas plus، هذا هو اللي نقدر، شي حاجة من غير هكا ما نقدرش نزيدها، حيتاش شوف قسما بالله وحق الله ربي العالم، قسما بالله راه كان وقسما شو عرقت بال stress، نكذب عليكم كنت stressé حيتاش كنظلموا بزاف، ولكن المظلوم هو اللي غادي ينجح اكيد، فهمتي؟ الظلم ربي كاين، ربي كاين على اي حاجة. انا عارف بان هذه المحبة وهذه العلاقة وصلت لكاع المغاربة كلهم ولاو شاهدين على هذه العلاقة هذه. اكيد حنا ملي غادي تكون شي حاجة حنا غادي نعلنوها. تصالحنا غادي نعلنوا من انستغرام ديالنا تصالحنا، تفرقنا غادي نعلنوا من انستغرام ديالنا اننا تفرقنا. يعني ما يكذبوش عليكم اي واحد تشوفوه كيدير شي حاجة راه ما كايناش، حنا اللي غادي نقرروا، حنا اللي غادي نحسموا. وشكرا للناس كاملين، وعارف juste بان المغاربة كاملين والناس كاملين اللي متبعينا، حيتاش علاقتنا وصلت بزاف، تشهرات بزاف. يعني علاه كنقول للمغاربة كاملين بانهم شكرا على المحبة ديالكم، وشكرا حيت بينتوا باننا انتم باغيين تشوفونا مع بعضياتنا. شوفوا رغم الانتقادات ورغم كل شيء، ولكن vraiment بزاف الناس باغيين نكونوا مع بعضياتنا. واللي ما زعما كيقول كلامي كيدير زعما كي زعما كيقول كلامي بانه غلط، يدخل les commentaires يقرا هذاك الشيء الاخراني، يشوفوا الناس كيفاش. ضروري obligé خصني نهز حوايجي تما، بغيت نمشي للحمام، بغيت نمشي نغسل الطوموبيل، بغيت نمشي تريني، مخربخين حيت النص تما النص هنايا. المهم غادي نمشي نقاد اللعيبات صافي ونكمل. تكيت راسي كان كيضرني، كان عندي واحد ال problème صغير شويه، صافي كنحاول نقاد فيه والو، وان شاء الله خير. وناري في العشية ضروري نعاود لكم واحد اللعيبه، ضروري نعاود لكم. تسناو هادي غير ديروا story شي ديروني في اللعيبات، تسناوني نعاود لكم واحد اللعيبة ما يمكنش. قسما بالله البارح طرات، راه لا يمكن شي حاجة تهربوا لكم باش تعرفوا الناس كيفاش دايرين. قسما بالله قل هذا ولا عندي يلاه كي capter واحد شويه، بقيت وليت بلا عقل، والله تا وليت بلا عقل. شوف السوار ديال الطوموبيل ناسيهم. حبه ديال الناس كبيرة بزاف. شو دابا انا كنت هاز التليفون ندير story وتوقف عليا واحد السيدة وكدعي معنا، كدعي معنا ديال بصح قسما بالله.